كيف أبدل به بديل وحبي لأصيل. اللي بيننا عيد الناس تبغيه، واللي نبيه عيا الحظ يجيبه. عندي لكم سؤال، من اللي راح يقدر يسلب العقل والتفكير؟ من اللي راح يقدر يخليك تحب حب ما حبيته أحد تاني؟ فكر شوي بينك وبين عمرك، كم وحدة في حياتك عطيتها أكبر من اللازم؟ كم وحدة سمحت لها بأنه هي تسلب تفكيرك وتخليك 24 ساعة ما عندك إلا طاريها؟ انت اللي قاعد تسمعني جاوبني، كم وحدة تحسفت انه انت عطيتها أكبر من حجمها؟ وكم وحدة ودك لو انه انت تعطيها فرصة يمكن ما أخذتها من زمان؟ من اللي زار قلبك بدون سابق انذار؟ من اللي خلاك تعشقه في عز همومك وانت متعلق بوحدة وهي ما تدري عنك، وسابتك وباعتك وراحت لغيرك؟ بدت قصة في يوم من الأيام كانت مرة حلوة، قصة تختلف عن كل القصص اللي أي إنسان ممكن يكون شايفها. علاقة دامت شهور، محبة ينضرب فيها المثل، علاقة شخص لما قرر يحب حب الإنسان الغلط، إنسانة ممكن تبيع لمصلحة، وشاء القدر إنه راحت لأحضان غيره وانخطبت لغيره. تألم، إيه تألم، تعب، إيه تعب، بكى، إيه بكى، تصارع مع إحساسه، إيه ما حد ممكن يكون حس فيه. وفي اللحظة هذيك تعرف على واحدة نسيته فيها وفي العالم اللي حوله، ويوم قرر يبني حياته معها رجعت الأولى ممكن تكون مكسورة من الشخص اللي خطبها، لكن لما رجعت كانت الصدمة إن الأهل رفضوا البنت اللي احتضنته في ظروفه وحبوا البنت اللي باعتها. استوعبت إنه الحظ بالنهاية راح يجي ليوم يوقف عن عطاه. دبر عمرك باللي يتدبر، طالع حوالينا واكتشف إنه الحظ حطه في زاوية مظلمة، حاول إنه يلاقي النور لكن ما لقى. اكتشف كل الأشياء السوداء اللي ما كان شايفها طول الوقت، لأنه كان يحسب إنه إنسان محظوظ قدام الناس. كان يقول أنا محظوظ، لقيت اللي يفهمني، لقيت اللي ما يبيعني، لقيت اللي داريني ويحبني، أنا محظوظ محظوظ محظوظ. لين صار الحظ يوقف وياه. ها ما اسمع، انت محظوظ، انتبه زين وبتشوف. ولو نعطي الخيار لما افترقنا، لكن لا خيار مع الليالي. وبالنهاية هذه هدايا لشخص في بالي وأقول له مبروك عرسك يا مجالك نصيبك، مبروك للي يسعد بشوف لقياك. شفت القدر ما حقق اني اجيبك، ولا حقق اني التقي يومي وياك. افرح على شوفك ولا ابغى مغيبك، وامسي على طيفك واصبح لطرياك. ابوك وامك اجبروني اسيبك، خلوني ارحل من حياتك ودنياك. وين انت يا اللي خاطري مهتني بك، وزهرة شبابي ما زهتني بلياك. القلب يا قلبي تراه قريبك،
سير عليه وشوف تالي بقاياك، به صورتك دايم ودمعات حبيبك، والقلب يقف يوم يفقد محياك، لكن قدر ربي وحكمه يصيبك، تغيب واذكر غيبتك مع هداياك.